دلوقتي حضرتك بتتصوري اهو. بتصور كده تمام. بتصور عادي، بنزل فيديو على التيك توك، انا مش عامل عليا حاجه. بتصوري عادي. ايه لازمه دي؟ يعني ايه لازمه اللي هو تلفي وتعملي كده؟ ما انا اهو واقف كده بتصور اهو باحترام يعني. والله الصوره جميله والجلابيه حلوه والدنيا، ليه اعمل كده؟ عادي، ما انا واقف كده. وكمان ايه بقى؟ لا مش مش كفايه ان انا اعمل كده، لا اعمل كده واعمل كده. ليه؟ ما عادي، ما انا اهو. انا طبعا مش هتكلم في اي حاجه غير بس دي بس. دي بس. ليه؟ ليه دي؟ ما هو صورت حلو والصوره طلعت حلوه، والناس قالت لي الله الاوتفيت بتاعك حلوه يا ابو حميد. ها؟ عيب يلا عيب.